في الجزء السادس الخاص بالدرس ديال العموميات حول الدوال جينيراليتي سور لي فونكسيون. بالنسبه لي زيكزيرسيس اللي كتحط في الجزء الرابع واحد السلسله ديال التمارين فيها دراسه الزوجيه ليتود دو لا باريتي دي فونكسيون. ما غاديش نخرجها دابا، نخليها حتى الاخر ديال الدرس ان شاء الله. المهم عطيتكم كيلكو زيكزامبل دونك كتخدموا عليهم. اللي بغى يخدمها ماشي مشكل، اللي بغى يخدمها على ما نلوح لا فيديو اللي غيكون فيها لا كوريكسيون ديالها مزيان. دونك حاليا غندخل الفقره ما قبل الاخيره لا فارياسيون دي فونكسيون. دو هاد الدرس ديال جينيراليتي سور لي فونكسيون فيه دو بارتي. دونك هاد البارتي الاولى قربنا نكملوها. لا فارياسيون دي فونكسيون. دونك لا فارياسيون دي فونكسيون يعني التغيرات ديال الداله. الداله تتغير، اما كتكون تزايديه كرواسونت او لا تناقصيه ديكرواسونت. دونك غنهضروا على لا فونكسيون كرواسونت. دونك لا فونكسيون كرواسونت. دونك باش كنعرفوا لا فونكسيون كرواسونت غادي نستعمل واحد التعريف واحد الخاصيه. بالنسبه للتعريف دونك التعريف تيقول لك اف est une fonction croissante. F est croissante sur l'intervalle I. Donc F كتكون تزايدية على واحد المجال I. هادشي كيعني signifie que quel que soit. دونك نتوما ما قريتوش المنطق، مازال ما قريتوش المنطق، دونك غنكتبو كل كو سوا. هاد كل كو سوا في الرياضيات كنرمزو لها بهاد الرمز هذا. هادي كل كو سوا x appartient à i et y appartient à i. Si x inférieur à y, alors f de x est inférieur à f de y. دونك المعنى ديال هذا التعريف تيقول لك بان f كتكون كرواسونت تزايد على واحد المجال اي. ضروري كنهضروا على مجال، ما كنقولوش كرواسونت وكنسكتوا، ما تنقولوش كرواسونت ونسكتوا، ديما خصنا نخدموا على مجال. دونك f est croissante sur l'intervalle i. هذا الشيء كيعني انه كيلكو سوا كيف ما بغات تكون x من داك المجال i، quel que soit x appartient à i et y appartient à i. donc واحد x من i واحد y من i. إلا كانت x صغر من y، إلا كانت x أصغر من y alors f ل x inférieur à f ل y. مزيان. دونك ردوا البال، إلا كانت x صغر من y alors f ل x صغر من f ل y. هادشي كيعني لنا أن f كتكون كرواسونت على واحد الانترفال. دونك شنو المعنى ديالها؟ هنا بدينا باكس اصغر، سواء اكس اصغر من ايغريك سواء اكس اكبر من ايغريك، ما عندناش اشكال. دونك بديت اكس اصغر من ايغريك، لقيت اف لي اكس حتى هي اصغر من ايغريك، يعني ما تبدلش ليا الرمز. دونك الداله كرواسونت، لا فونكسيون اي كرواسونت، داله تزايديه. صافي. بالنسبه للخاصيه دونك غنمشي نكمل من الكرواسونت عاد نمشي للديكرواسونت. بالنسبه للخاصيه بروبريتي، في الخاصيه شنو تنقولوا f est croissante sur ديما sur l'intervalle i بلا ما نكتب intervalle. هادشي signifie que quel que soit x من i ou y من i avec x différent à y. donc خصهم يكونوا مختلفين. إلا حسبنا معدل التغير هذا كيتسمى لو طو دو فارياسيون، معدل f ل x على f ل y مقسوم على x ناقص y. إلا حسبناه ولقيناه أكبر من صفر، لقينا هذا معدل التغير بوجب، تنقولوا بان الداله تزايديه. صافي. دونك اف اي كرواسونت سور اي، اف تزايديه فوقاش الا كان اف لي اكس ناقص اف لي ايغريك مقسوم على اكس ناقص ايغريك اكبر من صفر. هادشي غادي يبان لكم في التمارين ان شاء الله، في التمارين غيبان مزيان. صافي.
مزيان. نشوفوا la fonction décroissante. Fonction décroissante. Fonction décroissante. Fonction décroissante دالة تناقصية. نفس الشيء غنشوفوا التعريف بلا ما نحتاج نكتبو لانه بحال الاولاني حاجه واحده اللي غتبدل. F est décroissante F est décroissante sur I. هادشي signifie que كيف ما بغات تكون هادشي signifie que X appartient I et Y appartient I. ياك si هنا إلا كانت X صغر من Y alors F de X هنا اش غيوقع في ديكروسونت؟ هنا كانت أصغر هنا غتولي أكبر. صافي F ل X أكبر من F ل Y. دونك هذا هو التعريف. فوقاش تنقولوا دالة فونكسيون كرواسونت إلا بقى لي الرمز هو الرمز. كانت مثلا X أصغر من Y حتى F ل X بحال غنزيد عليها F هنا ونزيد على F ل X كتكون حتى هي صغر من F ل X. كانت هنا X أكبر بديت أنا ب X أكبر من Y ألوغ F ل X حتى هي خصها تكون أكبر من Y باش نقول F كرواسونت. بالنسبة لديكرواسونت العكس. إلا بديت ب X أكبر من Y خصني نلقى F ل X كبر من F ل Y. إلا كانت X أصغر من Y خصني نلقى F ل X كبر من F ل Y. صافي. الخاصية دونك propriété. بالنسبة للخاصية معدل التغير فاش نحسبوه يعني F ل X ناقص F ل Y sur X moins Y غادي يكون ديفيرون ا زيرو. صافي. دونك نتمنى يكون هادشي مفهوم لانه هذا هو لا باز ديال لا فارياسيون ديال لي فونكسيون. دونك جوج الحوايج باش يمكن نخدموا سواء بالتعريف سواء بالبروبريتي. مزيان. عندي بعض الخاصيات اللي هي الا كانت عندي دونك بعض الخاصيات الا كانت اف مع اف et G sont deux fonctions croissantes sur I. واحد العدد ألفا appartient à R étoile plus دونك يخالف صفر وكينتمي للأعداد الموجبة. وبيتا حتى هو كينتمي ل R étoile ولكن نقولوا هاد المرة موان. اشنو يمكننا نستنتجو؟ F plus G est croissante. Donc هادو بجوج croissante. إلا كانت F et G croissante donc F plus G غادي تكون حتى هي المجموع ديال دالتين غادي يكون la somme de deux fonctions croissantes est égale à fonction croissante. صافي. donc F plus G غادي يعطينا fonction croissante. مزيان. نشوفوا ألفا عدد موجب ياك ألفا مضروبة في F قلنا F كرواسونت مضروبة في ألفا موجب غادي تبقى كرواسونت اي كرواسونت. مزيان. نشوفوا بيتا فوا اف حتى هي بيتا عدد سالب. قلت لكم بيتا تنتمي الى ار ايطوال ناقص بيتا عدد سالب. دونك هذا كرواسونت من ضربناه في عدد سالب وغيولي ديكروا غتولي لا فونكسيون ديكرواسونت. لاش كندير ليها اس غتولي لا فونكسيون ديكرواسونت كرواسونت. صافي. مزيان. بطبيعة الحال ما تنقولوش كرواسونت ونسكتو كرواسونت سور اي كرواسونت ديكرواسونت سور اي. مزيان. نشوفو تاني سي اف et G sont décroissantes sont هادو إلا كانوا ديكرواسونت بجوج يعني دالتين تناقصيتين اف تناقصية و جي تناقصية. نفس الشيء A alpha appartient à R étoile plus و بيتا appartient à R étoile moins. مزيان. نشوفوا تاني البلس دالتين تناقصيتين اللي درنا لهم المجموع ديالهم اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا دالة تناقصية دونك اي ديكرواسونت. صافي. La somme de deux fonctions décroissantes dont une fonction décroissante sur l'intervalle I. مزيان. نشوفوا ألفا
fois la fonction f qui est décroissante. Donc alpha عدد موجب، إذا alpha fois f غادي يبقى كيف ما هو décroissante sur i. نشوفوا بيتا عدد سالب، إذا بيتا عدد سالب، إذا بيتا fois f غادي يولي كرواسونت. بيتا fois f اي كانت f ديكرواسونت ضربناها في عدد سالب عطاتنا عطاتنا كرواسونت. كانت كرواسونت ولات ديكرواسونت، كانت ديكرواسونت ولات كرواسونت. صافي. دونك نشوفوا اخر حاجه باش نمشيو للتمارين التطبيقيه. si les fonctions f et g sont croissantes, f et g sont croissantes, si f et g sont croissantes, i strictement positive sur i. donc هادو دال جوج ديال الدوال مالهم تزايدين يعني كرواسونت و موجبين سور اي على واحد المجال اي. اشنو كيعطينا هادشي؟ الوغ الضرب ديالهم اف الا ضربناها في جي غتعطينا اف مضروبه في جي اي اون فونكسيون كرواسونت بطبيعه الحال سور لانترفال اي. مزيان. إلا شفنا دونك هانت راه اف كرواسونت و جي كرواسونت، ولكن شريطه تيكونوا بجوجهم موجبين، عاد نقدروا نقولوا بانهم الضرب ديالهم كرواسونت. المقلوب ديال الداله اف الا كانت اف كرواسونت بطبيعه الحال غتولي مقلوب ديالها غادي يكون دي كرواسونت دونك سور اي بطبيعه الحال سور اي. دونك هاد الخاصيات نحاولوا نضبطوهم ونفهموهم ونركزوا. دونك قبل ما نسد الفيديو، قبل ما ننتقل للتمارين، نعاود اون بتيت ريفيزيون. قلنا اون فونكسيون كرواسونت اما غنبينوها بالتعريف اولا نبينوها بالبروبريتي. بالتعريف خصنا الا خدينا واحد الاكس صغر من ايكغيك، واحد اكس كينتمي لذاك المجال اللي حنا خدامين فيه، واحد ايكغيك كينتمي لذاك المجال اللي حنا خدامين فيه، وكانت عندنا اكس صغر من ايكغيك. دونك حنا بدينا قلنا اكس اصغر من ايكغيك وبقينا غاديين تنحسبوا وحنا نلقاو اف لي اكس صغر من ايكغيك. هاد تنحسبوا غنشوفها في التمارين. في التمارين غتفهموا معايا مزيان. ولقينا الرمز ما تغيرش، يعني كانت اكس هنا، كانت اكس هنا، كانت ايكغيك هنا، كانت ايكغيك هنا، بحال شدينا غير هذه درنا ليها اف وشدينا هذه درنا ليها اف، ما تبدل والو. دونك كنقولوا بان لا فونكسيون اي كرواسونت. صافي. بالخاصيه تنمشيو تنحسبوا معدل التغير. كناخذ اف لي اكس تنحطها التعبير ديالها كما بغى يكون، وكناخذ مثلا عندي اف لي اكس كتساوي اكس زائد 4 اكس زائد 4. دونك غادي نكتب هنا اكس زائد 4 ناقص وغنحل قوس y زائد 4 مقسومه على x ناقص y، وغنحسب هذا الشيء كامل وغنشوف نضرسلو الاشاره ديالو. الا لقيتو اكبر من صفر راه الداله تزايديه. بالنسبه للداله التناقصيه يعني لا فونكسيون كرواسونت، بالنسبه للداله التناقصيه نفس الشيء. الا خديت x صغر من y وانا نلقى بان دخلت f هنا ودخلت f هنا، ولكن الرمز تقلب ليا f لي x كبر من f لي y، ماشي كنقول لكم دخلت، راه كاين هنا بزاف ديال الحسابه غنحسبوا غنبقاو غاديين بالتاطير حتى غنوصلوا لاف لي اكس مع اف لي ايكغيك. دونك غتشوف هادشي في التمارين معايا ان شاء الله. الا لقيت الرمز تقلب ليا كنقول بان لا فونكسيون اي ديكرواسونت. بالنسبه للبروبريتي اف لي اكس ناقص اف لي ايكغيك مقسوم على اكس ناقص ايكغيك خصها تكون انفيريور ا زيرو. الا كانت انفيريور ا زيرو تنقولوا ديكرواسونت. راه هنا فاش كتكون عندنا انفيريور ستريكتومون انفيريور ا زيرو تنقولوا ستريكتومون ديكرواسونت. كانت انفيريور ايكال كنقولوا ديكرواسونت. نفس الشيء بالنسبه للكرواسونت. كانت strictement supérieur à 0 كنقولوا strictement croissante. كانت او تساوي تنقولوا كرواسونت. صافي. دونك انا ما نركز في هادشي مزيان. نمشيو للتمارين ان شاء الله. نمشيو للتمارين. بالنسبه للتمارين تشوفوا معايا هذا الفيديو هذا لا فيديو. دونك هاد l'exercice فيه l'étude de la monotonie des fonctions définies par. عندنا trois fonctions. La fonction الاولى فونكسيون، لا دوزيام فونكسيون اي لا تروازيام فونكسيون. مزيان. كل فونكسيون وعندنا لانترفال فين خصنا نخدمو. دونك هنا عطينا ار بالنسبه لا فونكسيون اف دو اكس ايكال 3 اكس موان 4. قالك ايتوديي لا مونوتوني ديال هاد لا فونكسيون سور لانترفال اي. اول حاجه كنديرها شناهي؟ ردوا البال دابا هادي لا فاصون باش نبقاو نخدموا ان شاء الله. صافي. حطينا الخاصيات بشكل نظري، دونك حنا غندخلوا دابا للتطبيق.
دونك غادي نقول سوا اللي عجبكم في التمرين في الدرس درنا اكس و ايكغيك ياك قلنا سوا واحد الاكس ينتمي راه تقدر تاخذ انت ا ولا بي ولا سي تقدر تاخذ ا سوا اكس ابارتيان لذاك الانترفال اللي عطاونا شنو هو ار سوا اكس ابارتيان ا ار اي ولا نكتبو هكا ماشي نبدا سوا اكس اي y deux éléments de R. شنو هي R؟ هي هاد x. دونك ليكن هاد x كاين اللي غيخدم ب A و B، كاين اللي غيخدم ب C و D، اللي عجبكم. دونك انا خدمت في x و y ماشي مشكل صافي. دونك سوا x et y deux éléments de R. اشنو avec ولا tel que بحيث ولا tel que ناخذ هنا x أصغر من b x inférieur à b مزيان. غنمشي وغنبقى غادي بالتأطير مزيان. انا اف لي اكس هي اف لي اكس اللي عندي هي هذه نكتبها قدامي اف دو اكس est égal à 3x moins 4 مزيان. شوفوا كي غنخدم اون اشنو عندنا اكس صغر من بي هي غنبدا بها اون اكس انفيريور ا بي انفيريور اتونسيون سمحوا لي انفيريور ا ايغريك حيت قلت لكم قبيله نبدا بي نبدا باكس دونك هنا نقدر نبدا ب ا و بي نقدر نخدم في اكس ايغريك دونك اكس انفيريور ا ايغريك مزيان. انا شنو عندي في اف لي اكس عندي اكس ها هي اكس نضربها في 3 مزيان. الا ضربت هذه في 3 اش غتعطيني 3 عدد موجب ما يتبدل والو غندير 3 اكس انفيريور ا 3 ايغريك درت شي حاجه ضربت هنا في 3 وضربت هنا في 3 مزيان. نكمل اشنو عندي مور 3 ناقص 4 ناقص 4 تعطيني 3 اكس ناقص 4 الى نقصت 4 على اليمين ونقص 4 تاع على اليسار تعطيني 3 ايغريك ناقص 4 مزيان. اشنا هي هذه الى جينا نشوفوا في هذه مزيان شوفوا معايا الداله 3 اكس ناقص 4 3 اكس ناقص 4 شنو هي هذه هي اف الاكس دونك هذه هي اف دو اكس الرمز اصغر ها هو اصغر وهذه بحال هكا شنو تبدل هنا غير اكس ولات ايغريك 3 ايغريك ناقص 4 اذا غنسميها اف لي ايغريك مزيان. احنا لقينا اف لي اكس اصغر من اف لي ايغريك غادي نشوفها هي وهذه اكس صغر من ايغريك اف لي اكس دونك بقات لي اكس في اليمين نيت وهنا اكس في اليمين اف لي اكس صغر من اف لي ايغريك اشنو غادي نقولوا اف est une fonction strictement décroissante ما كنقولش décroissante وكنسكت décroissante فين اعتذر est une fonction croissante est une fonction ماشي décroissante ما تبدلش ليا الرمز عندي هنا اصغر بقات لي اصغر دونك est une fonction croissante est une fonction croissante sur l'intervalle اللي عاطيناهما اللي هي r sur l'intervalle r مفهوم كي كنديروا لا فونكسيون croissante ولا فونكسيون décroissante مزيان. نمشيو l'exemple la deuxième fonction مزيان. دونك لا دوزيام فونكسيون بالنسبه لا دوزيام فونكسيون ردوا البال مزيان شو هذا الانترفال هذا انترفال مجال سالب دونك من موال انفيني حتى لزيرو غير الاعداد السالبه دونك من زيرو حتى من موال انفيني حتى لزيرو عندنا غير الاعداد السالبه 0 موان 1 موان 1 دومي موان 3 كار موان اكسيتيرا موان 20 موان 100 اكسيتيرا حتى الموال انفيني مزيان. دونك هذه الداله هذه نفس الشيء غنكتب سوا اكس بغيت نخدم باكس بغيت نخدم ب ا و بي اللي عجبنا سوا اكس ايغريك دو éléments de soit x et y deux éléments de l'intervalle اللي عطاوناهما اللي هو موال انفيني 0 avec ولا tel que x مالو صغر من b مزيان. غنجي دابا نبدا الطريقه ديالي دونك اون اشنو عندنا x صغر من b دونك نحط الداله قدامي ديما نبقى نحط الداله قدامي هي اف لي x كتساوي ليا 5
ناقص اكس أس 2. دونك هذه هي الداله اللي كنخدم بها. نتوما غير حطوها قدامكم وصافي تشوفوا فيها. دونك ما بغيتش نبقى كل مره نطلع لهنا، دونك انا حطيتها قدامي مزيان. عندي هنا اكس، ديما انا كندير هاد بي هادي ما عرفتش اكس ايكغيك مزيان. دونك غادي نمشي لاكس أس 2. انا غتخصني اكس أس 2 مزيان. انا دابا اكس و ايكغيك كي دايرين عندي؟ اكس و ايكغيك عندي اعداد سالبه ياك. الا كانت اكس لحقاش اكس كتنتمي لهاد الانترفال و ايكغيك تنتمي لهاد الانترفال راهم اعداد سالبه. واش كنا كنديروا العمليه الاعداد السالبه فاش كنرفعوهم اس 2 في التأطير؟ دابا اكس عدد سالب، الا رفعناه اس 2 ها هو غير رجع اس 2، وحتى ايكغيك غير رجع اس 2، ولكن حيت اعداد سالبه غيتقلب الرمز. غيتقلب الرمز، غيولي الرمز اكبر. الا ما فهمتوش كيفاش نفهم. دابا عندنا اكس حيت كينتمي لهذا المجال دونك هو عدد سالب. الا رفعته اس 2 غادي يولي موجب ياك، وإلا رفعت هذا أس 2 غادي يولي موجب. مثلا ناخذ مثلا إلا كانت عندي هنا ناقص إكس هي ناقص 4 ياك، و إيكغيك هي ناقص 2 مزيان. نرفعو دابا إكس أس 2 اش تعطينا؟ تعطينا 16 ياك. ونرفعو إيكغيك أس 2. حنا كنعرفو بعدا أصلا أن إكس صغر من إيكغيك ياك، إكس صغر من إيكغيك مزيان. دونك رفعنا إكس أس 2 اللي هي ناقص 4 أس 2 عطاتنا 16، نخليو الرمز. رفعنا إيكغيك أس 2 تعطينا 4. واش صحيح أن 16 صغر من 4؟ لا ماشي صحيح. دونك ديما الأعداد السالبة تنقلبو. هو كانت ناقص 4 ملي رفعتها أس 2 رجعت 16، ولكن أنا قبل ما نرفعها أس 2 خصني نردها موجبة، دونك ضربنا في ناقص إكس. دونك باش تشرحها كاع إلا ما قدرتيش تفهم كتقول إكس عدد سالب وخصني نضربو في الناقص. دونك إلا ضربتو في الناقص غنضرب على هذا، إلا ضربت هذا في ناقص غيتقلب لي الرمز. غنضرب هذا في ناقص ونضرب هذا في ناقص، دونك غيتقلب الرمز غيولي ناقص إيكغيك ناقص إكس، وديك الساعة نرفع أس 2 مزيان. هنا غنكتب علاش درنا هاد العملية، كار إكس إي إيكغيك سون دو نومبر نيجاتيف صافي. دونك إلا رفعنا دابا أس 2 تعطينا ناقص إكس أس 2 أكبر من ناقص إيكغيك أس 2 مزيان. وإلا رفعنا هادو أس 2 دونك شنو غادي تجينا في الاخر؟ غتجينا هنا اكس أس 2 اكبر من إيكغيك أس 2. هذا هو الفخ اللي كاين في التمرين. دونك ما باقي غيولي سهل. اكس أس 2 كبر من إيكغيك، اللي بانت لهم الاول يقدر يديرها هنا النيشان. اكس عدد سالب إيكغيك عدد سالب، الا رفعتهم أس 2 غيتقلب الرمز، دونك غتعطيني اكس أس 2 اكبر من إيكغيك أس 2. دونك اكس أس 2 اكبر من إيكغيك أس 2. رجع للداله ديالي، عندنا اكس أس 2 قدامها ناقص، خصني نضرب في ناقص، دونك نضرب في ناقص غتعطيني ناقص اكس أس 2. وكنقولوا فاش كنضربوا في ناقص شنو تيوقع؟ كيتقلب ليا الرمز عاوتاني، غتعطينا ناقص اكس وهنا ناقص إيكغيك مزيان. اشنو غادي باش نوصل لهنا اشنو غندير؟ 5 ناقص، دونك هنا تعطينا 5 موان إكس au carré inférieur à 5 moins Y au carré مزيان. كملنا دابا هذه هي اف ل اكس. شوفوا معايا مزيان، هذه هي دونك هي اف ل اكس. الرمز اصغر، هذه بحال هذه. شنو نبدل غير اكس، دونك تبدل اكس بايكغيك، اذا هذه هي اف ل ايكغيك مزيان. دونك حنا وصلنا للمرحله اللي كنقلبوا عليها. اذا غنقارن بين هذه وبين هذه. عندي اكس اصغر من إيكغيك ولقيت اف ل اكس اصغر من اف ل إيكغيك، اذا اف اي كخوا strictement croissante يعني قطعا strictement croissante sur l'intervalle moins l'infini 0. strictement croissante sur l'intervalle moins l'infini 0 مزيان. نشوفوا المثال الموالي. دونك في هذا المثال غنحاولوا المثال الاخير غندرسوا الرتابه. دونك هذا كتسمى ليتود دو لا مونوتوني دي فونكسيون، دراسه رتابه الداله. دونك فاش يقول لك ايتودي لا مونوتوني دونك يعني غتبين غادي تشوف واش راها كروسونت او لا ديكروسونت صافي او لا ستريكتومون كروسونت او لا ستريكتومون ديكروسونت.
مزيان. دونك هاد الداله نفس الشيء، سوا x et y دو زيليمون. دونك الاستاذ ديالكم اللي كنتخدم ب ا و بي ماشي مشكله، دو زيليمون دو l'intervalle i de r plus ياك avec ولا tel que x inférieur à y. مزيان. دونك نبدا دابا on a x inférieur à y. قلت ديما نحط قدامي الداله باش نبقى نشوف فيها. دونك f de x est égal à 2 sur racine de x plus 1. صافي نحط الداله قدامي. مزيان. دابا درنا x صغر من y، غنبقى غادي اشنو عندي في x؟ عندي فيها الجذر. واش عندي الحق ندخل الجذر هنا؟ بلاتي نشوف. عندي الحق لان x و y كينتميو ل r زائد، بما انهم كينتميو ل r زائد دونك عندي الحق ندخل الجذر على عدد موجب. مزيان. اذا هنا racine de x inférieur à racine de y. عندي الحق علاش؟ لان x ينتمي الى r زائد و y ينتمي الى r زائد. صافي. كون كانت في ار ما يمكنش، لانه خصني نفرق المجالات باش نقول بانه دونك حنا قدامي في ار زائد سهلوا علينا من عطاونا هذا المجال. دونك عندي الحق جذر اكس صغر من جذر ال، عندي الحق ندخل الجذر. الجذر ماشي غير كنجيو كندخلوا الجذر، اتونسيون حتى يكون العدد موجب ما عندناش الحق اننا نديروا عدد سالب تحت الجذر. صافي. مزيان. عندي هنا جذر اكس شنو حداها؟ زائد واحد. نزيدوا واحد هنا ونزيدوا واحد هنا، اش تعطينا؟ جذر اكس زائد واحد على جذر ايكغيك زائد واحد. مزيان. ها هي. ولكن شوف شنو عندي هنا، عندي جذر اكس زائد واحد جاتني في المقام، جاتني في المقام. دونك الا جات في المقام خصها تمشي في المقام. اش غندير لها؟ المقلوب، غنقلبها. دونك الا درت المقلوب غتعطيني 1 sur racine de x plus 1 وهنا 1 sur racine de y plus 1. اشنو كنا كنديروا في الكاتريام اني على المقلوب؟ فاش كنديروا المقلوب ديال العددين كيتقلب ليا الرمز. صافي. بحال الشكل الناقص فاش كنديروا المقلوب كيتقلب الرمز. صافي. مزيان. وصلت للداله ولا مازال؟ هذه كتشبه هذه ولكن هذه فيها جوج وهذه فيها واحد. دونك غنضرب هنا في جوج وغنضرب هنا في جوج. جوج عدد موجب ما غاديش يقلب لي الرمز. دونك غتعطيني جوج دو racine de x plus 1 supérieur à 2 racine de y plus 1. سالينا هذه كتشبه لهذه. دونك هذه هي اف دو اكس. دونك اف دو اكس الرمز ها هو، وهذه اف دو راه هذه بحال هذه. شنو نبدل؟ كاين هنا اكس كاين هنا ايكغيك. دونك هذه اف دو ايكغيك. سالينا. مزيان. نرجع دابا للمقارنه. دونك عندي اكس صغر من ايكغيك وهنا لقيت اف لي اكس كبر من اف لي ايكغيك. شنو وقع للرمز؟ تقلب ليا الرمز. دونك بما ان الرمز تقلب اذا غادي ندير راه هادو هو لا باز ديال البكالوريا. راه شحال من واحد دابا تيوصل للبكالوريا تيبقى واحد غير هنا وماشي وقته انك تفهم هادشي. داكشي هادشي خصك تكون فاهمه من 5 و 6 اني. دونك اتونسيون حاولوا تميزوا بالسانكيام اني. راني اختاريت الجذع المشترك علمي في هذا الوقت هذا غير باش لانه كي كنقول هو لا باز. المشاكل اللي تلقاو مع الدراري ديال السيزيام اني وديال البكالوريا هو هذا، المشاكل في الرتابه وكيفاش وعلاش درتي هذه وعلاش. ماشي وقت دوك الاسئله لانه غتدخل غتلقى دوال جداد، دالات لوغاريتم، دالات الاكسبونونسيال، غتلقى شي حوايج جداد اللي ما خصكش انت تضيع. خصك تضبط هذوك الحوايج، ماشي تبقى ترجع ديما للور، ديما انت راجع للور، خصك تزيد لقدام. دونك هذه هي الفرصه فين خصنا نضبطوا هادشي. مزيان. دونك هنا لقينا كانت اكس اصغر من ايكغيك، هنا اف لي اكس اكبر من اف لي ايكغيك. دونك اف اي مالها ستريكتومون ديكرويسونت. اف اي strictement décroissante sur l'intervalle R+. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي، وموعدنا في الحصه الجايه مع الجزء السابع ان شاء الله من هذا الدرس، هذا الجزء الاخير من هذا الدرس، باش نبقاو نديروا تمارين شامله. تمارين غادي يكونوا مخلطين فيهم الاسئله، فيهم بدايه مجموعه التعريف، دراسه الزوجيه، دونك نضرب l'ensemble de détermination de l'ensemble de définition, l'étude de la parité des fonctions, l'étude de la monotonie, la trace, donc tracer ou édicter ou سميتو le tableau de variation, le table de variation. شنو اخر؟ لو طابلو دو فارياسيون. من بعد غنوصلوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك. صافي.
دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء. حاولوا ترجعوا الاجزاء بخمسة قبل ما توصلوا لهذا الجزء هذا، وموعدنا مع الجزء الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.